الكوتش ما بيديش نصيحه، ما بيديش نصيحه ولا بيدي فيدباك، مفيش فيدباك في الجلسه وما بيتدخلش في مجرى الحوار. طب هل انا ينفع افضل كوتش مالي على طول؟ لا، انا ممكن جلسه ابقى كوتش، ممكن جلسه تاني اخلع القبعه وارتدي قبعه تاني حسب العميل. وذلك ده اللي يفرق بين الكوتش المالي واي تخصص تاني. يعني في الريليشن شيب على سبيل المثال، في الريليشن شيب في العلاقات احيانا كتير جدا بترتدي قبعه الكوتش لغايه ما تخلص الجلسات. ممكن تعمل ريفليكشن خفيف طبقا لمنهجيه الاي سي اف، زي ما لو العميل طلب الريفليكشن تديله في الاخر. لكن في الكوتشنج المالي او في العلاقه الماليه بينك وبين العميل، نو واي انك انت تفضل مرتدي قبعه الكوتش بس. لكن للاسف لو ارتديت قبعه الكوتش على طول مش اصح شيء، العميل احيانا بعد جلسه او اتنين لن يشعر انه استفاد.